Partagez مثل الميكرو جعفر، partagez مثل الميكرو جعفر، كلشي اللي partager، كلشي اللي يعلق. يلا الاخوان، فيديو من الخدمه، كلشي partager، كلشي يحيح، كلشي ينشط مع ميكرو جعفر. ياك ما نسيتوني ولا لا الاخوان؟ ياك ما نسيتوني؟ 30 في شهر 11، 30 في شهر 11 عيد الميلاد ديالي. 29 سنة الاخوان، 29 سنة ومازال ما درنا والو. مازال حنا الشوماله، الحمد لله على كل حال، مازال حنا خدامين في الشوماله وتماره الحمد لله، والله العظيم الحمد لله. ايوا لما نقول لكم ميكرو جعفر، هذا ميكرو جعفر. ايوا راكم زعما الاخوان نضربو تماره، راكم عارفين السلمني الاخوان. Partagez مع ميكرو جعفر، ميكرو جعفر يقاوم، partagez عشان التعليق الصباح كني شنو كنيو. ايوا مهم عيد ميلادينو 30 دي شهر 11، 29 سنة، 1996، 1996، 29 سنة، 30 دي شهر 11، 29 سنة ومازال ما درنا والو في حياتنا، حتى خدمة مزيانة لا مشينا للغربة لا والو. اما الزواج ما نهضروش على الزواج، الزواج شي حاجة اخرى، الزواج شي حاجة اخرى. ما هزينا حتى راسنا، ما هزينا حتى راسنا، عاد نهزو عاد بدلنا ساعات. هادي ودي ميكرو جعفر، ميكرو جعفر، ميكرو جعفر، ميكرو جعفر. 30 في شهر 11 الاخوان عيد الميلاد ديالي الاخوان. كاين شي cadeau ولا الاخوان؟ كاين شي cadeau ولا شي ولا والو؟ ها كاين شي حاجة ولا والو كاع؟ والو كاع ياك؟ ايوا معليش، معليش الاخوان، معليش. انا كنقول بغيناكم غير تبارطاجيو، ما تجيبونيش كاع ال cadeau سيدي، غير بارطاجيو التعاليق والنشاط والحيحه. كنقول لكم 29 سنة بعدا واش كنبان لكم صغير ولا كبير؟ دابا شحال واحد كيشوفني كيقول لي مازال عندك كتبان بحال اللي عندك عاد 20 سنة، ولا انا عندي 29 سنة والله العظيم الاخوان. وما نعرفت، انا كنشوف راسي كبير، اقسم بالله كنشوف راسي كبير، ولكن اللي كيشوفني كيقول لك انا مازال كتبان صغير. وما نعرفت، ما نعرفت، ولكن ميكرو جعفر انا كنشوف راسي وكبير الاخوان، كبير و 29 سنة، لا خدمة مزيانه من الصمال لا والو، غير تمارة. تا ولينا كنخدمو شي مرات جوج خدامين غير باش خلي على الله وصافي، خلي على الله وصافي. نخدم حنا خدامين على الوالدين وتهز راسك صعيب الحال. وعاد نتزوجو، عاد ما هزيناش حتى راسنا، عاد خلينا بعدا نهزو شوية راسنا بعدا. وتما انا بعدا هاد الزواج ما عنديش معاه ما ان شاء الله الا كان مكتاب ندوز للغربه تا ندبرو شي خدمة مزيانه عاد نشوفو في الزواج. ودابا يرحم والدي ما عندكش الخدمة من السما، ما حتى شي حاجة، لا فلوس لا والو، كيفاش هاد الزواج؟ ما كنبقى حيران في هاد الناس كيفاش هاد الزواج. ما نعرف لا الناس اللي كيتزوجوا اللي كيقول لك كلشي كيجيب رزقو، مثلا المراة كتجيب رزقها، الولاد كيجيبوا برزقهم، ياك حتى نهار دابز معاها يكون شي motif صغير، شي حاجة صغيرة هكا صيفطوك للحبس، الفلوس والو لا كلشي والو، خاصك تكري ليها، خاصك مثلا انت عندك مثلا غير ما جالس مع والدي كان عندكم السفليوه، كيفاش هاد الزواج؟ كيفاش هاد؟ انا بعدا كنشوف هاد الناس ما عرفتش، واخا عندكم جوج ديور ثلاثة ديور راه شي حاجة، خاصك تكون عندك خدمة مسموحة. كنشوف شي وحدين اقسم بالله كنشوف شي وحدين مازال خدام عليهم باهم، عاد مزوجين خدام عليهم باهم ولا امهم ولا اختهم. هادي بكل صراحة حنا كنشوفوهم والصراحة كنبقى حيران، ما كيحشموش ما كيراعيوش. انا دائما ما قدرتش نهضر مع الدار، اقسم بالله نهضر مع الدار يقول لي باش ما عليا قود من هنا، خارج عليا. والله العظيم هذه هي. فين غنجيب هاد المرأة؟ واش راكم هنا ولا باقا كني وداني ولا حسام ثمغاف خصني 8 شهور اش تيتقداش وين تيخدم المعقول باش نخدم تيمصمة واش نخدم الممصم ماشي كاع مغاث غاه ماجد ما هاي غاوي ماشي صحيح قلت اجنا تخدم اجنا خدم ادي ليس ولا العادي. المهم الاخوان باش كنوجه عيد الميلاد ديالو قد 30 ديجا 11. المهم قاني ويوم شوية ما شوية مش تسلم بارطاجيم لوني تاع الاخوان. انا خاص اخو شوية 9 دقائق، يمكن 9 دقائق قصير يمكن انا حنا كاع. المهم الاخوان نتشكاي كنيو ادوني.